Salam alaikum la famille, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. Bonjour à tous et bienvenue dans notre nouvelle vidéo. Alors j'espère que تكون عجبتكم la vidéo اللي لانسيت البارح ديال les achats ديال la rentrée scolaire وإلا شفتوها. Sinon je vous invite à aller la voir, c'est la vidéo précédente. Donc après les achats scolaires, كاينه les vêtements pour la rentrée. Donc اليوم غادي نمشيو لبورت دو نامور. جهه ديال المهم c'est dans le centre de Bruxelles à peu près, et je vais aller voir les magasins تماك H&M, Primark, Zara, نشوف ce qu'il y a pour la rentrée وشنو يعجبهم العيال. Donc d'abord on va aller prendre le métro. خليوكم معنا حتى اخر فيديو. فوالا وصلنا ل H&M دابا. باقي لهم شي حاجه ديال لي سولد عندهم هنايا، مي الحوايج ديال الصيف بقاو لهم غير ديك لي كومبينيزون يداو لي بودي. انا عجبتني هاد لا شوميز هادي، سي اون فيلور، هاهي على 10 يورو، مي بنتي ما عجبتها شي. فوالا افيك ان جينز ولا هادي سي جولي، مي طومبي ما عجبتها شي. سينو جبرت هاد لا سالوبيت هادي كحله، سالوبيت مي اون جوب، نحطها باش تشوفوها مزيان. هاهي اون جوب فيها لي بوطون وفيها دو بوش هنايا، اي لو بري ديالها لي 20 يورو، مي جو سي با باسكو كانت هنايا في لو غيون، جو سي با واش لي سولدي او با، جو في دوموندي. Voilà, sinon franchement la nouvelle collection, il n'y a pas grand chose, mais c'est شي حاجة زعما qui donne envie à mettre pour la rentrée. كاين هاد لي روب mais non, c'est pas top. Ah, il est sur le mannequin. Je vais aller voir ailleurs, peut-être au Kaidi ou la Zara. فوالا دابا حنا جينا لزارا. كاينه الحوايج مزيونين بحال هادي، عجبتني هاد لا شوميز هادي خفيفه، ماشي غاليه بزاف، عيب 8 اورو، الي جولي. وكاينه هادي بنتي عجبتها هاد لا روب هادي طويله ديال ميكي، ها هي طويله وبغات تلبسها مع هاد لي باسكيت. هاد سمحوا لي لا فيديو تقطعت. عجبوني هاد لي باسكيت زيونين pour la rentrée. On peut mettre avec des robes ou avec des pantalons. هما ب 30 يورو. عاد فيهم لي تيريت، شوفوا هنا لي تيريت باش يدخلوا facilement. Moi j'ai aimé, elles sont belles, elles sont de bonne qualité. Faut voir si ça m'attaque. حتى هاد لا روب هادي عجبتني مزيونه، هادي الي ا 22,95 €. كاينه لو ميم شكل ديالو هنايا ديغيير اون بيج. مشكله ما جي دو مال مع ا شوازير لي فيتمون دابا، حيت جو سي با واش غتكون شميشه، واش غتكون الشتا، والله جي دو مال لا فيريتي ا شوازير لي فيتمون. كنقول حتى ولا كاين شي حاجه خفيفه نشوف لهم اون بتيت فيست، مي ما بانليش يبانوا لي غير لي غروس فيست بحال هادو مثلا، بانوا لي غير هادو، اما لي بتيت فيست توت ليجير يون ا با. فوالا دابا حنا وصلنا لبريمارك. الصراحه يا با غران شوز، جو سي با واش سي موا كي ديفيسيل ولا، مي يا با غران شوز. دابا عاد دينا غير شي حاجه هيدا وصافي، دينا هاد لونسومبل هذا
mais c'est pas pour la rentrée هذا. L'ensemble فيه السروال ولا جوب ديالو. بون عندي تلبسو بلو تار en hiver ou quoi وبنتي اخرى بغات تدي هاد الخرسي هذا ديال ميكي تلبسو مع دي باسكيت et un pantalon noir. Voilà. هذا كيعمل 12 euros. C'est vrai qu'il est beau mais ماشي الوقت ديالو. Voilà donc غادي نمشيو لاكاس نخلصو من بعد نمشي نسيا. شفت باقي كاين السيا et je sais pas. Là je suis un peu dégoûtée. Mais bon. حتى لي فيست هادو كنت باغا خفافين كيعملوا 14 اورو مي كاينه غير هاد لا كولور غري و موتارد. هيدا سي با دي كولور بور في وما عندهمش حتى حاجه فهاد لا كولور. وهادي جاني بحال كارسون. سينو جبرت هاد لي بتيت باسكيت ميني. هادي عادي نديو من بنتي دات لو بول ديال ميني وهاهما 7 اورو عملوا لهم. كانوا قبل ب 16 اورو. هاد الثمن 16 اورو دابا عملوا لهم ب 7 اورو. اون فان بروفيتي. الصغيره عادي تدي. فوالا لا فامي دابا تاخرنا شويه ما جبرتش لي فيتمون اللي خصني بوغ لي زانفون. سي با غراف جيري فوار ان اوتر شوبينغ. دابا جانا الجوع دوزنا واحد المحل ديال الدجاج سبيسيال ديال الدجاج في بورت دو نامورنيت. هذا كنت كليت عنده ديجا سميتو بيل كيتشن. عنده لي برغر. ها هما انا ديت ان منيو برغر بولي غريي. ها هما عنده لي فريت elles sont hyper bonnes. Et voilà les menus enfants. Montre-moi ton cadeau. العيال كيديو لي منيو على لي كادو. Voilà, c'est un petit porte-clés. Moi, je prends pas pour les cadeaux. Voilà, pour accrocher dans les téléphones, c'est ça? Ouais. Voilà, et le prix, franchement, il est raisonnable. هذا ديتو زيت parce que كيعجبني أنا les wings. Et franchement, un burger بحال هذا ما كيشبعنيش. Et voilà, donc عادي ناكلو وعاوتاني نشوفو فين نقدروا نجبرو عاوتاني الحوايج pour la rentrée. Voilà la famille. بعد ما تغدينا دابا قلبنا الطريق باش نجيو ندوكس. ها هو غادي نضرب دوره ونشوف كيابي شنو فيها ونشوف شي مغازات اخرين. فوالا بقاو معايا. فوالا دوك جينا لكيابي. فرانشمون كاينه لو شوا. كاينه الحوايج مزيونين. غادي نوري لكم ديجا شنو ديت هاد لي فيست هادو مزيونين خفافين بوغ الوقت ديال دابا. هاهما ils sont à 12 euros. فهاد الساعة جبرت بوردو و روز سومون. هيدا جيسبر نجبر دوطخ كولور مثلا روز كلير ولا هادي. وكاينه هاد لي كومبينيزون هادو مزيونين خفافين بوغ 8 euros. هاهما c'est un beau tissu. كاينه عاود لي فيست هادو خفافين مثلا هادي. هاهي هادو ils sont à 15 euros. c'est un tissu بحال ديال الجينز وفيه لي كولور. المهم حنا باقي غادي ندورو نشوفو شنو كاين. كاينه هاد الخراسه هادو خفافين. هما من الفوق فيهم شويه ديال الزواق هنايا د لا دونتيل وهما غير ب 5 euros. عجبوني. وكاينه لي كولور بلون بحال هيدا. ها الغوز بلو مارين وموتارد. وكاينه حتى لي بونطالون معاهم اسورتي ولا بغيتو لي جينز بوردو. وهنايا غوز اون با. لي جينز غادي نشوف الثمن شحال. فوالا هما غير ب 8 euros. غادي نشوف نعمل شي 2 انصومبل من العيال. كاينه هاد لونسومبل هذا مزيون سا دون بيان. ها هو. وهادي سي اون جوب شورت. سي ان شورت وهي بحال اون جوب دونك فليدا.
ou c'est une belle matière aussi. Et le prix il est de 7 euros. Oui, elle est à 7 euros. مع une petite chemise هيدا ça fait classique avec des petites bottines. ها هما. Voilà, غادي ندي وحده بنتي الصغيره. Voilà. Et on hésite encore à prendre ce pull ou pas. La famille, اخيرا دخلنا للدار. صراحه تعذبنا اليوم، تسخسخنا مزيان، طاحت علينا الشتاء، وولادي ديتو معب لي تيشيرت هيدا بلا يدين، وما جبرت باش نغطيهم من الشتاء. واوغوزمون كنت شريت الحوايج ديال بريمارك لي بول ولبستهم لهم ديريكتومون. اوغوزمون الحمد لله. فوالا دوك غادي نبدا نوري لكم الحوايج اللي لبسوا اللي شرينا. دوك وريت لكم بنتي شرات هاد الخرسي سميتو كروك توب ديال ميكي. هذا كنا شرينا من البريمارك. ووريت لكم هاد لي باسكيت اسورتي تا هما كنت جبرتهم ب 7 اورو. وهاد الخرسي مع قلت لكم لبساتو زولت لهم التيكي دغيا اذا قلعتو ولبسوه في الزنقه. هذا كان 12 اورو. ها هو 12 اورو لو بول. فريمون il est très joli ومثال مي لبساتو عجبها. وهاد لي باسكيت هادو عجبوني حلوين مع هاد بتي ديسان ديال ميني وكيتحيدوا لاصقين في لاسي مي كيتحيدوا. فوالا هادو 7 اورو. وهاد لونسومبل هذا بنتي الكبيره هذا سي با بور تو سويت، سا سرا بور فيغ لو موا دو نوفمبر هيداك ولا ديسمبر. الخرسي مع لا جوب ديالو. فوالا il est très joli مع des petites bottines ولا des baskets blanches. ça sera joli. حاجه اخرى اللي شريت من بريمارك هاد المشطه هادي اون فورم دو بيش. هادي كانت كتعمل غير 50 سنتيم. هادي الحله نوريها لكم. قلعت لا بواط سي با غاف كل فاصو عاد في لا بوبيل. ها هي منا ديكور لا كومود ديالهم منا يمشطو ولا يعملوها في لا تروس مي يكونوا ماشيين عند شي حد. هادي كانت غير ب 50 سنتيم كانت سولدي. هاد لو سيغتيت هذا جون موتارد هذا كان كيعمل 3 اورو رجعوه ب 50 سنتيم. مزيون اون فيلور. شراو المشطه عاود داخله المدرسه خصهم كلشي يكون جديد. فوالا هادي كتعمل 2 اورو. ها هي وهادي كتبان صحيحه عاود. وعاوتاك فوالا شراو هادي قالتلك العائله خصها تعمل ماساج. هادي جبروها هادي عيب 1.50€. هادي سي بوغ لا سيلوليت. وهي قالتلك سي بوغ سو غراتي فوالا بوغ فير دي ماساج. À chaque fois, elle a mal au dos. فوالا قلت لكم ديك الساعه مشيت كيابي. ها هي نوريكم شنو صار. اللي كدا بهاد لافيست هادي. هاد لافيست هادي كنت وريتها لكم. شريتها لبنتي الصغيره، شريتها لامينه. الكبيره ما بغاتش. كانت لا كولور ديك الصومو غوص صومو ما بغاتش. ها هي ولا با كانت هادي ب 12 اورو. وي وما سخونه ما بارده زعما هي هادي. وي نورمال. انسويت هاد السراول اللي كنت وريت لكم Tu vas bien avec la veste. وي كانوا ب 8 اورو. هادي اسورتين لا فيست زعما تلبسها. و من فوق منها شنو كنتي تلبسي؟ Le pull rose. Celui-là. Non, pas celui-là. نو سيتي با سا. هاي لا ها هو تلبس هذا اللي كنت وريت لكم فيه الزواقعي من الفوق. هذا مع هذا ولا فيست من الفوق صافا دوني. وهي عندها عاوتاك لي باسكيت غوز. Je viens de montrer. مي بوغ ماشي بوغ النهار الاولاني، بوغ دون لا سيمين.
نتوما كتعرفوا كيلبسوا يوسخوا يلبسوا يوسخوا. سي بور سا او موان يشرو الحوايج جدادين او موان. هذا الكبيره هاد الحوايج اللي عتلبس بور لا غونطري. غتلبس هادي مع هاد السروال. هادي حتى هي 5 يورو بحال هادي لا روز لا ميم. غتلبس هادي مع هاد السروال. السروال هذا سي ان بونطالون طاي اوت. شوفوا لو تيسو كي عامل هذا مزيون. سي ان طاي او تلبسوا مع هذا بياض. هذا باغا تلبسو بوغ لا رونطري دي كلاس دوك النهار الاولاني. انسويت وي امينه الصغيره دوك بغات تشري هادي كنت وريتها لكم. هادي سي اطون سمحوا لي ما وريتلكمش لو بري ديال السروال هذا لو طاي اود. هذا شريتو ب 13 يورو اي سي اون بون كاليتي. واخا كيابي الصراحه كيعجبوني لي فيتمون ديالهم حيت سي اون بون كاليتي و سي دي فيتمون زعما مودرن. و بغيت نعمل لهم ان بتيت انصومبل كل واحد يلبسوا زعما الشكل مع بعضيتهم. هادي ديت لا اش كيقولوا لا جوب كولوت. كانوا كيقولوا لها على ليبوك كانت سميتها جوب كولوت. جو سي با واش باقي السميه هيدا. هادي فيها منها شورت ومن سي اون جوب ان فيت. جوب شورت on va dire. فوالا هادي كنت شريتها 7 يورو. هادي عادي تلبسها مع اون شوميز بلونش. عندي اون شوميز بلونش. وشرينا لي شوسور غنوري لكم. هذا حتى هو شريناه حتى هذا 5 يورو. دوك شريت لهم ان بو دو كولور باش يبدلوا فيهم. راه لي اورا كيتحتاجوا. وهاد الخرسي عاوتاني تا هذا مزيون خفيف. منه خفيف ومنه بالعنق. اي تري ليجي. هذا شريته ب 4 يورو. شريته لبنتي الكبيره حيت عندها لي باسكيت. كنت شريت لها دي باسكيت هاد لا كولور هادي تلبسوا مع اخاي مع جينز. دابا بنتي الكبيره ما كتبغيش تلبس ديك لي جوب لي غوب. دابا خصها تلبس غير لي بونطالون حاجه طويله. نعملوا المخاطرون وصافي. انسويت شريت لهم لي شوسور. بغاو لي شوسور بحال هاد الشكل هذا. هادو شريتهم جبرتهم كيعملوا 20 يورو. حتى الكبيره شريت لها بحال هاد الشكل. سي لو ميم ستيل. وهذا سي ان دي شوسور فيرني نوار فيرني وفيهم زعما كلوتي اوتور. وهذه سي حتى هي فيرني و افيك دي باييت. افيك دي باييت وهنا لي بتيت زيتوال. هادو اللي ولاو دابا هاد العام. والصغيره باغا تلبسهم مع هاد لا جوب وديك لا شوميز. والكبيره باغا تلبسو مع هذا السروال هذا و لي بوت هادو. ومع الاخر مي شفت باغا تلبس الكحل. شوف لاحظت جي رماركي ابخي كنت ماشيه في حالي قلت صافي بركه ما نشري. صافي كنفكر ورجعت كنقول خصها ضروري اون فيست نوار باش تلبسها مع هاد الحوايج هادو. فينالمون مشيت ل HM وشريت لها واحد لا فيست ان كوير. ها هي فوالا فاش تشوفوها. هادي مزيونه تجي مع لي بوت. وتا هي ما هي د الشتا ما هي ديال الصيف. وهذه شريتها لها ب 34,99 ها. عندها بالعاد لي فيست. عندها بلان دو فيست ان كوير مي عندها غوز. عندها بغان. الكحل اللي ما كانش عندها قلت ضروري خصها باش تكون زعما اسورتي. فوالا سينو رجعت من اكسيون شريت لي ديرني بتي ديتاي. كان ناقص لي دي موشوار او بابي باسكو كيحتاجوهم في ليكول.
كنت محتاجه عاوتاك هما لي بواط دو موشوار كيحتاجوهم في ليكول. كنت محتاجه عاوتاك لي تروس اون تروس. كنت باقا خاصني اون تروس بور ليكول صافي. و دي بتي ديتاي هيدا دي نو هذا سي بتي طون كادو دو ريستو. اي سا سي هادو لي زيلاستيك كانوا كيبغيو يشريو هادوك من كلير. من كلير راه سي 5 اورو لا بيس. جو تروفي سا ان بو ترو شير ميم. اي هادو جبرتو معي ب 1 اورو لي بور لي دو. 1 اورو بور لي دو في اكسيون. و الا بغيتو كنت جو لي زافي كوموندي سور علي اكسبريس اي سي فريمون با شير. ها هما ديال علي اكسبريس c'est la même chose. Il y avait de toutes les couleurs. Ouais, j'en ai 12 de toutes les couleurs. Je les avais achetés pour 2 euros, un truc comme ça. حق المشكله مع علي اكسبريس خصك tu commandes وتنتسنى. المهم دابا هادو اللي ولاو دابا العيال كيلبسوهم من لي زاسورتي ولا كيعملوا معي في اليدين هيدا وكي. المهم داكشي د العيال الصغار حنا ما نفهموا لهمشي. فوالا. و فوالا دونك الحمد لله انا ساليت لي كورس ديالي ديال لا غونطري سكولير. شريت البارح لي فورنيتور سكولير وشريت اليوم الحوايج اللي عادي يلبسوا. الحمد لله صافي دابا غادي نرتاح. اي كنتمنى تكون عجبوكم هاد لي دو فيديو ديالنا وكنتمنى تشاركوا معنا لي بارطاج لي زابونمون لي لايك. عافاكم وكنقول لكم بسلامه عليكم في فيديو جديد. سلامة.